هاي القطة صاير شي بعيونها، شفتها هلا كأنه في شي ملزق بعيونها وما عم بتشوف. رح احاول ساعدها. ايه بسم الله، شو يا قلبي. اي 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 اي. في شيء عم يطلع من عيونها يا ربي. في وحدة فتحت الحمد لله، بس كأنها مرضانة. بتزعل يا حرام، كأنه في شيء ملزق بعيونها. بسم الله. عندي احساس انها كانت فايتة بهاي العلبة تبع الفيران ولزق شي بعيونها. ما تخافي والله ما راح اذيكي. أحسن منيح هيك. على فكرة عيونه فتحوا شوي الحمد لله. رح اجيب لك شي تاكلي. okay استني. قلت لها دجاج مشوي ان شاء الله تحبه. تعالي انت وين؟ تعالي هون، تعالي. لا تخافي لا تخافي لا تخافي.